انا مش عارفه اعمل معاك ايه. طب انا عايزه هو انت ما تعرفنيش ولا اللي انا بعمله في الناس طالعه عليا ولا ايه؟ هشوف حاجه هتشوف ايه؟ هشوف حاجه بس بسيطه. انت عامله ايه؟ انت ايه اللي جابك هنا طب اصلا؟ هشوف بس انت عامله ايه؟ انت فراخ خالته؟ انت ايه اللي جابك هنا اصلا؟ عايزه اكل فراخ. ايه اللي جابك هنا اصلا؟ ما الفراخ حلو. واقفه بوتاجاز قاعده بوتاجاز يا راجل انزل. انا ما عندناش اكل. لا انا عايز اكل ماشي. لا احنا ما عندناش اكل. احمد في ما اكلتش في الكل لما تيجي. لا ما انا عايز اكل يا خالته، انا ماليش دعوه. يعني ايه عايز اكل؟ هي انا جاي هنا عشان اكل. ايه الاستهبال ده؟ انا ما اكلتش عندنا اكل. امي ما عملتش اكل وستك ما عندهاش اكل خالص في البيت. عامله اكل مش عارف اعمل ولا ايه، بس مش بحب اكل. واحنا برضك ما عندناش اكل. وانا عايز اكل انت. واحنا ما عندناش اكل. لا انت عندكم اكل. لا احنا ما عندناش اكل. عشان ما ريحتي ده عند الجيران اللي جنبينا. لا هو هنا. لا ده عند الجيران. روح خبط عليهم وكل عندهم. خبطت عليهم قال لي ما عملناش اكل النهارده. يا راجل اه مفيش احمد عندنا احنا اكل النهارده. انا جعان عايز اكل. بص يا احمد انا هقول لك كلمتين مش اكتر. انا هخش انام. خش خدت ماشي. نام. تقعد على الكنبه وما تتحركش. انت جاي تشوف ستك، هي تيجي تشوف ستك تقعد على الكنبه ومن الكنبه لباب الشقه. ماشي. مش نام. انا داخله انام. خش نام. يا سلام. خدت على واحد رز. الرز لونه اصفر بس حلو. انا دخلت ما تخشش عليا يا رب. احمد يا نهارك اسود انا مش عارفه اعمل معاك ايه. طب انا عايزه هو انت ما تعرفنيش ولا اللي انا بعمله في الناس طالعه عليا ولا ايه؟ هشوف حاجه هتشوف ايه؟ هشوف حاجه بس بسيطه. انت عامله ايه؟ انت ايه اللي جابك هنا طب اصلا؟ هشوف بس انت عامله ايه؟ انت فراخ خالته؟ انت ايه اللي جابك هنا اصلا؟ عايزه اكل فراخ. ايه اللي جابك هنا اصلا؟ ما الفراخ حلو. واقفه بوتاجاز قاعده بوتاجاز يا راجل انزل يا خالته. انا هدخلك جوه الفرن. سخن. لا ده انا هدخلك واسويك. خلاص معلش. يلا خش جوه الفرن يلا بالمره. مش عاجينه تاني والله العظيم انا مش سايباك. عاجينه تاني خلاص. اطلع بره بس كده. ريحه الفراخ حلوه. مش هبقى اكلك بره. هاكلك بره. يلا ايه تاكل في المطبخ؟ ايه؟ يلا ايه هتخش على البوتاجاز تاني؟ طب فكيني وانا اقول لك كل حاجه. هتخش المطبخ تاني؟ لا مش هخش. ده كده؟ اخدت والنبي فكيني بقى. لا مش فكاك. لا فكيني. هتقعد كده لغايه بكره. اخدت فكيني بقى. وعلى فكره ولا ميه ولا اكل ولا شرب كده. طب فك يا بنتي ما جيت هنا فكينا. ده كده جزاك. طب فكيني. لا مش هفك. فكيني. بقول لك انا صدعت. فكيني. ثانيه واحده. استنى بقى كده. اتكلم براحتك بقى كمان. ايه اتكلم براحتك بقى كمان المره. يلا اتكلم بقى مع نفسك. خير لا فكيني. لا فكيني. لا عايز افكر. بص على ايدي. يعني في ايه؟ بص على ايدي. بص على ايدي. طب بص على ايدي الاول. ما اعرفش. بص على ايدي افكر. بص على ايدي افكر. هتعمل كده تاني؟ اخر مرة؟ قول والله العظيم اخر مرة. استنى هفك لك بقك عشان تحلف ان هو اخر مرة. استنى ثواني معلش استنى. اخر مرة؟ والله العظيم اخر مرة. طب بوس. لا بوس. لا هتبوس ايدي هفكك. ايه؟ هتبوس ايدي هفكك. خلاص خليك موجود بايدك. انت فكيني بقى. طب بوس. فكيني بقى.